السلام عليكم، مرحبا بكم معايا في فيديو جديد على القناة. كنتمنى يلقاكم هذا الفيديو هذا في احسن الاحوال. اليوم غادي نشوفوا اخر ما كاين في الجلابه المغربية بالراندا، صيحات حديثه وابتكارات زوينة اللي كيزيدوها رونق وجماليه. واش مستعدين تكتشفوا هذا الجديد؟ خليكم معايا حتى الاخير باش تعرفوا على كل التفاصيل. نبداو مع هاد الجليلبه هادي. شوفوا معايا هاد اللون الغزال الرائع، جليلبه اللي كتجي مخدومة بالراندا حصيره مع العقيدات اللي كيجيو هكا في الجناب ديالها. كيف ما كتلاحظوا معايا جليلبه كتجي غزاله انيقه في اللبسه. شوفوا معايا الخديمه simple بالنسبة للسيدات اللي كتعجبهم هكا جليلبه بالراندا تجي مخدومة اللون في اللون. فغادي ندوزو لهاد الجلابه هادي اللي كتجي deux pièces مع القميص ديالها. كيف ما كتلاحظوا معايا القميص كيجي مخدوم بالراندا حصيره، الزواق ديال المعلم، كذلك الجليبه كتجي الراندا هابطة حتى لتحت مع الزواق اللي كيجي مع الجناب ديال الجلابه. وشوفوا معايا الخديمه عن قرب كيفاش دايرة، كيفاش ما شاء الله متقونه. الايدين كذلك تيجيو بالراندا وبالزواق ديال المعلم. شوفوا معايا كيفاش متقونين الخدمة ديالهم. وبالنسبة لهاد الجليلبه كيف ما كتلاحظوا معايا فهي كتجي بفصاله مخزنيه، الفتيحات اللي كيجيو في الجناب. ندوزو لهاد الموديل كذلك من الجلابه اللي كتجي بالراندا. شوفوا معايا هاد الموديل كيفاش كيجي حليلو في اللبسه ديالو، كتجي مخدومة بالراندا والطرز وخدمه ديال المعلم. بالنسبة لهاد الجليلبه فهي كتجي بفصاله عادية كيف ما كتشاهدوا معايا، كتجي انيقه في اللبسه ديالها. ندوزو لهاد الجليلبه كذلك اللي حتى هي كتجي بفصاله عادية simple هكا مخدومة بالراندا، مدخلين فيها جوج ديال اللوينات. كيف ما كتلاحظوا معايا الايدين كذلك كيفاش كيجيو في الخدمة ديالهم، كتجي الراندا فيهم. جليلبه اللي حتى هي كتجي انيقه في اللبسه ديالها، كيف ما كتلاحظوا معايا، وكيجيو الفتيحات في الجناب ديال الجلابه. ندوزو لهاد الجلابه. شوفوا معايا ما شاء الله كيفاش كتجي رائعة في اللبسه ديالها. شوفوا معايا ال dégradé ديال الموف، اللوينات غزالين جو رائعين في الراندا. شوفوا معايا الخديمه كيفاش جاية في الايدين كذلك. بالنسبة لهاد الجليبه حتى هي كتجي مع القميص ديالها اللي مخدوم بالراندا، وكذلك كتجي بفصاله مخزنيه كيف ما كتشاهدوا معايا الفتيحات في الجناب. فغادي ندوزو لهاد الجلابه هادي اللي كتجي رائعة جدا بالنسبة للسيدات اللي كيعجبهم ال mélange ديال الراندا مع الزواق ديال المعلم. شوفوا معايا الخدمة ديالها كيفاش جاية، الزواق ديال المعلم كيجي هكا داير بالراندا وهابط حتى لتحت ديال الجلابه. الايدين كذلك تجي فيهم الراندا كيف ما كتشاهدوا معايا. القميص ايضا كيجي بالراندا والزواق ديال المعلم كيف ما كتلاحظوا معايا. الفيديو تيقربكم من الخديمه. وندوزو لهاد الجلابه هادي اللي حتى هي كتجي مع القميص ديالها. شوفوا معايا ما شاء الله جليلبه كيفاش غزاله، الخديمه ديالها كيفاش متقونه، الراندا والطرز. فبالنسبه لهاد الجليلبه حتى هي كتجي مع القميص ديالها وكتجي بفصاله عادية simple مع الفتيحات اللي كيجيو هكا في الجناب. تلبسها هكا شي عروسه، حتى العروسات يلبسوا هاد الجليلبه تجيهم غزاله في اللبسه ديالهم. اللون ديالها رائع يناسب العريسات كيف ما كتشاهدوا معايا عزيزاتي. وغادي ندوزو كذلك العشاق اللون الابيض. هنا جليلبه اللي ممكن تلبسها كذلك عروسه او لا شي سيده باغا تمشي للعمرة الحج. فشوفوا معايا هاد الجليلبه هادي كتجي مخدومة بالراندا، اللون في اللون مع القميص ديالها كذلك، وحتى هي كتجي بفصاله عادية كيف ما كتشوفوا معايا. ندوزو لهاد الجليلبه هادي عشاق le noir. شوفوا معايا ما شاء الله على خديمه كيفاش دايرة، الراندا كذلك مدخلين فيها dégradé ديال ال gris كيف ما كتلاحظوا معايا. شوفوا معايا كيجي dégradé ديال ال gris، شوفوا معايا، وكيجي هذاك le taupe، اللون ال taupe حتى هو جا داخل معاهم، جا غزال وضاف واحد الجمالية على الراندا. شوفوا معايا كذلك الايدين كيجي فيهم نفس اللوينات اللي مدخلين فيها. وحتى هاد الجليلبه كتجي مع القميص ديالها، قميص موسلين مخدوم بالراندا. ندوزو لعشاق اللون ال orange، جلابه اللي كتجي مخدومة كذلك بالراندا والزوق ديال المعلم. شوفوا معايا مدخلين معاه اللون الاسود. فجات الخدمة ديالها انيقه، لوينات غزالين جاو مع بعضهم كيف ما كتشاهدوا معايا. بالنسبة للجليبه كذلك تجي مع القميص ديالها. ندوزو لعشاق simple، جليبه اللي كتجي بوحديتها مخدومة بالرنده خفيفة. شوفوا معايا في le noir، جات غزاله، فصاله مخزانيه. شوفوا معايا كيفاش جات في اللبسه ديالها. بالنسبة للسيدات اللي كتعجبهم هكا جليبه تكون simple، يعني بلا قميص ديالها وتكون خفيفة. كذلك هنايا نفس الموديل نفس الخديمه، الاختلاف فقط في اللون ديال الجلابه. كيف ما كتشاهدوا معايا هنا الجليبه جات في ال bleu marine، حتى هي مخدومة بنفس الخديمه ديال الراندا اللي كتجي خفيفة وهابطه حتى لتحت ديال الجلابه. فموديل اللي كيف ما كتلاحظوا معايا كيجي مخزاني انيق في اللبسه ديالو. وكذلك كيف ما كتلاحظوا معايا عزيزاتي بالنسبة لهاد الجليبه هذه حتى هي كتجي مع القميص ديالها، مخدومين بجوجهم بالرنده. وغادي نشوفوا هنايا صوره اللي كتوضح لكم كذلك اكثر واكثر الخديمه ديال هاد الجلابه هذه. فشوفوا معايا ما شاء الله. بالنسبة لهاد الجليبه العشاق اللون الاسود، بالنسبة للسيدات اللي تعجبهم الجلابه تجي مخدومة اللون في اللون في الاسود. شوفوا معايا هاد الموديل كذلك تجي الرانده هابطة حتى لتحت. فشوفوا معايا الخديمه ديالها كذلك كيفاش متقونه رائعة، جليبه اللي كتجي classe في اللبسه ديالها. وغادي ندوزو دابا عزيزاتي لهاد الجليبات هادو اللي كيجيو بالوينات مختلفين ايضا. كيف ما كتلاحظوا معايا كيجيو بفصاله مخزنيه مخدومين اللون في اللون، كتجي الرانده في الايدين وكذلك تجي الرانده هابطة حتى لتحت. فكيف ما كتلاحظوا معايا هنا الاسود، ال rose fuchsia. شوفوا معايا كذلك بالنسبة لعشاق اللون الازرق، ال grenat كذلك. فالوينات رائعين كيناسبوا جميع الاذواق. وندوزو كذلك لهذا الموديل اللي حتى هو كيجي مع القميص ديالو مخدومين بالراندا، فحتى هو كيجي بالوينات اللي مختلفين وكيناسبوا جميع الاذواق. كيف ما كتلاحظوا معايا هنا صوره مقربة لهذا الموديل باش كتشوفوا معايا الخديمه ديال هاد الجلابه كيفاش جات. شوفوا معايا ما شاء الله جليبات اللي كيجيو غزالين في اللبسه ديالهم. وشوفوا معايا هنا عشاق اللون الاخضر زيتي، كذلك جليبه اللي كتجي مع القميص مخدومين بالراندا كيف ما كتلاحظوا معايا. وهكا غادي نكونوا شفنا اخر ما كاين في الجلابه المغربية بالراندا. هاد الفن اللي كيبقى حاضر بقوة في العالم ديال الخياطة التقليدية المغربية، وكل مرة كيزيد يتطور ويدخل عليه الجديد. قولوا لي واش كتعجبكم هاد الصيحات الحديثة ولا كتميلوا اكثر للراندا الكلاسيكية والتصاميم التقليدية؟ خليوا لي ارائكم في التعاليق حيت مهم بزاف نعرف شنو كيعجبكم. وطبعا الى عجبكم الفيديو ما تنساوش ال like والاشتراك، حيت مازال غنقدم لكم بزاف ديال الفيديوهات اللي فيهم الجديد في الخياطة المغربية. شكرا على المتابعة ديالكم، ونشوفكم في الفيديو الجاي ان شاء الله، ودمتم بخير، مع السلامة.